أرجعني لكم في موجة تصبح مرحبا بكم من جديد مستمعينا كل عادة لقيتها في أستيوز ديكو أستيوز ديكو أستيوز ديكو كل عادة تحضر معنا لغادة الجزيرة يسباح النور بايح الفل سفا الحمد لله لبس لبس المود شوي شوي والا شوي شنس كل شوي شوي والا شوي شوي كيف نسيكو اليوم أكي نحط صغيرنا قدامنا ونجيوش نحكيو لهم على فلسطين كيفش نجمو نعديو لهم باشا معلومات واحنا قاعدين نلعبو معاهم ولا واحنا قاعدين نعلمو فيهم في حاجة وبأبسط الحاجات نجمو نفهموها جزتما صحارتا ونراو اللي الصغيرات قاعدين يشوفوا في الفيديو باختو يشوفوا في الاشتواليتي في الاخبار دونك صغير أوتوماتيك ما بش يصير كش يقولك ماما شنو اللي قاعد يصير شنو يا فلسطين شنو يا إسرائيل دونك مش نجمو نبسطولهم مش نجم تحكيلهم ليستوغيك كامرة متع القضية الفلسطينية خاطر أمكو سيبش نجمو نفهمك دونك ومامتون بشي خاف زحر انتكي انتي بش تحكيلو بشي خاف بشي رد مميت بشي را يقولك شي قولك علاش دونك ماذا بينا نرسخوا القضية الفلسطينية لصغارنا منتوا مش هم أبيدهم كيف يكبروا تكون عندهم ديما اللي ديل باهي على على فلسطين دونك كيفش مش نجمو نتواصل لزغير المعلومات هدي نجمو نتواصل هيرو كان بالالوين بالحاجة المزيانة نجمو نعمل معهم ديزاتوليه دي بريكولاج ديزاتوليه دي بانتور سحر كما مقبيركونا نحكيو قطلك فلسطين من الدول اللي معروفة بالدكوراشن معروفين بالفن بالفن انجنغال سورتو فن تطريز دونك نجمو نعملو الناتوليه حتى مش هتوني ناجم شادة صغيري و ناتيه يخدم ديزا كما هم كينو يعملو نجمو حتى تطريزة نعملو حاجة ديكوراتيف قطر حنتتو نصوم دون لديكوراشن نعملو نعملو حاجة في الديكوراشن من عالم كيفاش ترزو الصغيرات اللي اكبر بشوية معنى تعمال عمر خمسة ستة سنين فما فوق دونك كانو يستعملو برجة فن التطريز الفلسطيني وكانو يستعملو لالوين والالوين هما نقولولهم اللي هما يستعملوا لالوين على خاطر فلسطين هي دولة تحب لالوين تحب الحياة تحب المقاومة كانوا يستعملوا اللون الأحمر مع الأخضر، الأزرق مع الأصفر، الأخضر مع الأصفر، تم برشة ألوان، تم برشة حيات والرموز شنو كانوا يقولوا معتا هذا اللي لازمنا نحن نوصلوه لصغارنا معناها بأبسط الكلمات وأبسط المتود هم كانوا يرمزوا للون الأزرق للبحر، لون الأصفر للحصاد خطر عندهم الفلاحة اللون الأخضر للحياة، الأحمر هو الدماء الشهداء كانوا يستعملوا برشة الظهور بشي عبروا على المناطق الجغرافية الجبلية زدا يستعملوا اللي ديسام بتاع البحر والحوت بشي عبروا على المناطق البحرية دوك هما أفاً اللي ديسام بتاحهم الكل هما ديسامبول دكار متاع المنطقة متاحهم وكانوا يستعملوا التطريز هذي على البلار يعملوه مع أنت هو ليزي حاجة مطروزة ويستعملوها للديكوغاسيون دكار حتى أنا قولتا وعليش لي؟ ما نعملوش حاجة هكا ونخليوها في ديارنا مش أنت صغيرك أشك فوا بشيرها مش ذاك القادية الفلسطينية مش أنت زيد تحكيلو مع أنت عليها بطريقة مبسطة جدا بي نستعملوهم على البلار على الكريسي يعملو ديساكاما سحاروا صفاهم بد انفلوب جواب وجواب هذي كهو ينجم يكون فيه الرسائل للعالم معنى تهل ديساكاما صفاهم بد انفلوب دانفلوب كيف كيف نجمو نعلموهم يصوروا العالم الفلسطيني ونفسرونهم الالوين متاع العالم هذن كاش ممهدر احنا ندرى السينيفيكاسيون متاع الكولور متاع العالم الفلسطيني وبعد نحطوه في تابلو ينجمو نحطوه في بيتهم في سالان دوك عالم فلسطيني انجنرال هو فيه ثلاثة خطوط أفقية ومعهم مثلث أحمر دوك العالم يرمز لطموح والغاية الوطنية بطريقة وطنية بخت اللول الأخضر هو السينيفيكاسيون متاعه الوليء التيم الوليء التيم لعلي ابن أبي طالب اللي تغطى قبل باللون الأحمر كيف رقاد على فرش النبي صلى الله عليه وسلم دوك اللون الأخضر هو الوليء المطلق لدولة فلسطين بي اللون الأبيض هو التفكير براية بدر وهو النصر الأول للمسلمين معنتها تقولولي اللون الأبيض هذكا هو علامة من علامات النصر بي اللون الأحمر هو لون الدماء والتفحية فداء للوطن دوك هو دم شهداء كما عنا في عالم تونس ولون الأسود هو إشارة إلى راية السوداء اللي كانوا يرفعوها في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم وديما بجنبها تكون راية بيضاء دوك نعلمو كيفاش نجمو نخدمو دي بوزل معاه نعملو العالم هذكا ونركبوه نجمو نعملوه بالقواش نجمو نعملوه باللي تحبو باللي عندكو نجمو تعملو فوسي فوسي بي المهم صغيرك يعرف العالم يعرف عالم فلسطين خطرنا توحى نرا فيهم من سحر ساعات حتى العالم يغلطو فيه يغلطو فيه حتى في بالغالط العالم حتى يشبهوا البعض من العالم دوك مذا بينا نعلموهم الألوان متاع عالم فلسطين زادة كيف كيف الكوفية الفلسطينية زحر اللي توقع دينا نرا فيها باختو انا واحدة من ناس سلامة حليت وقريت عليها رو ما كنتش نعرش معنة الكوفية الفلسطينية اللي هي كانت ترمز للمقاومة للفلاحين متاع قبل دوك هي رمز للمقاومة في وجه العصابات السهيونية دوك احنا كين رو الكوفية الفلسطينية اللي بلون الأسود والأبيض دوك هي هذك هيا لو سامبول متاع فلسطين متاع النصر متاع المجاهدة متاع فلسطين دوك فلا ماذا بنا نعلمهم صغيراتنا اللي زابيسي هذو ما نحكي كلهم على القضية بطريقة مبسطة جدا ونحبوهم في فلسطين شكرا لك غازا شكرا لك كنت في أستوز ديكو